بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكل قارة سيدة بدأ تاريخ القارة بها. ففي أفريقيا بدأت الحضارة من مصر، تلتها الحضارة في شمال أفريقيا في دولنا الحبيبة، بينما كانت باقي أفريقيا مجرد ظلام أو ثقافات لا حضارات. وفي آسيا كلها بدأت الحضارة في جزيرة العرب والعراق والشام، بينما كانت باقي القارة تغط في نوم عميق. وكذلك أوروبا بدأت في اليونان، تلتها إيطاليا اليوم، بينما باقي القارة منسية. فماذا عن أمريكا الجنوبية؟ أين بدأت حضارتها؟ ومن هي سيدتها؟ البرازيل أم الأرجنتين؟ الحقيقة لا، ليسوا أجداد نيمار ولا أجداد ميسي، بل أجداد هذا المنتخب العالمي المعروف البيرو، هم أسياد هذه القارة. ولعل معظمنا لا يعرف البيرو أصلا لولا مشاركتها في كأس العالم في السنوات الأخيرة واقترابها من كأس العالم الأخير في قطر. أفلا تستحق أن نعرف تاريخها والذي يعني تاريخ القارة كلها؟ وهل هي السابقة لمصر والعراق واليونان أم متأخرة عنهم؟ أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو في الجزء الأول من تاريخ أمريكا الجنوبية، الذي نتحدث به عن تاريخ دولها بما فيهم البرازيل والأرجنتين وغيرها إن شاء الله تعالى. قبل البدء يرجى الدعم بإعجاب واشتراك تشجيعا لنا على الاستمرار، وعلى بركة الله نبدأ. مبدئيا البيرو هي هذه الدولة الموجودة في أمريكا الجنوبية كجارة للبرازيل والأرجنتين وكولومبيا وغيرها، وربما بات العالم العربي والإسلامي على دراية أكثر بها من خلال مشاركتها بكؤوس العالم. ولكن ما لا نعرفه أن البيرو هي سيدة هذه القارة، هي أصل القارة كلها، وكانت يوما ما حاكمتها الوحيدة. بدأ استيطان البيرو الأول في العهد القديم منذ زمن بعيد بهجرات يافثية، فبعد الطوفان حوالي 3500 قبل الميلاد وتوزع ذرية أبناء سيدنا نوح عليه السلام، حصلت هجرات ذرية يافث الشرقية إلى جبال الأورال وجبال ألتاي وغيرها شرقا، ثم بعد ذلك تتممت هجرات أخرى من سيبيريا إلى أمريكا الشمالية عبر ألاسكا، ثم وصلت أمريكا الجنوبية، وأول ما وصلت إليه هذه البقعة في أرض البيرو اليوم. إذن البيرو هي أقدم استيطان بشري في أمريكا الجنوبية، بسكان هم الأصليين ومن نسل يافثي، أي من نسل يافث بن سيدنا نوح عليه السلام من ابنه توغارما، غالبا مشتركين في الأب توغارما مع الترك وشعوب شرق آسيا، ومشتركين في الجد يافث مع شعوب أوروبا وشعوب أخرى متنوعة حول العالم. وهؤلاء السكان الأوائل الموجودون منذ حوالي 3000 قبل الميلاد يسمون الأنديان، أي الأنديين، نسبة لجبال الأنديز التي نراها ممتدة على طول ساحل أمريكا الجنوبية كما هو واضح بهذه الخريطة. طبعا هم فروع كثيرة بأسماء كثيرة، ويجمعون اليوم تحت اسم الأنديز بشكل عام، أو السكان البيروفيين الأصليين، والنسبة للبيرو ليست البيرويين وإنما البيروفيين. وبين 3000 إلى 1000 قبل الميلاد قامت حضارات بسيطة، منها حضارة كارال في البيرو كأول حضارة في أمريكا الجنوبية كلها، وتسمى أيضا نورتي تشيكو، ثم تبعتها حضارة تشافين منذ حوالي 1000 قبل الميلاد، ثم حول الميلاد 3 حضارات أهمها موشي ثم ليما وناسكا، ليما التي سميت على اسمها عاصمة البيرو اليوم. وأخيرا منذ حوالي 500 ميلادي إلى 1000 ميلادية سيطرت الواري والتيواناكو، خاصة بعد 700 للميلاد، حيث لم يكن هناك سواهما في قارة أمريكا الجنوبية كلها تقريبا. تخيل أن ذاك كان في نفس الوقت الذي كانت فيه الخلافة الإسلامية تمتد من الصين إلى فرنسا، وكانت حضارة عظيمة مع تاريخ وتدوين وتفوق في كل الميادين. أما في أمريكا الجنوبية فلا يعرف حتى عن هذه الحضارات إلا القليل وعبر الآثار فقط، كهذا التاج الذهبي عهد تشافين حوالي 1200 قبل الميلاد، وأطلال مواقع أثرية أخرى، وهذا الفخار عهد موشيه حوالي 300 ميلادية، إلى هذه الآثار المتنوعة لواري حوالي 700 إلى 800 ميلادية، وأخيرا آثار تيواناكو في نفس الفترة الزمنية. ألاحظتم أن هذه الآثار التي تعود للفترة بين 500 ل 1000 ميلادية تشابه الآثار الموجودة في بلاد الرافدين والشام والجزيرة ومصر، ولكن في فترات قبل ذلك بكثير، كأن الحضارة انتقلت إليهم من عندنا ووصلت بعد عدة آلاف من السنين. فعلى اليمين صور آثار حضارية للعراق ومصر وسوريا بين 3000
إلى 2000 قبل الميلاد. أما على اليسار فالآثار تعود إلى عام بين 500 إلى 1000 ميلادية بعد الميلاد، وهي أصلا أقل تميزا مما على اليمين، وذلك كي نعلم عظم حضارات منطقتنا حتى من قبل الإسلام مقارنة بحضارات العالم وحضارة أمريكا الجنوبية التي نتناولها في هذا الفيديو، حيث سميت هذه الحضارات بحضارة الأنديز نسبة لعرق الأنديز كما قلنا. ولم يتغير الوضع حتى مجيء إمبراطورية الإنكا بعد 1400 ميلادية، وتحديدا عام 1438 ميلادية، بدءا من هذه البقعة في البيرو اليوم، والتي توسعت سريعا لتصبح إمبراطورية حقيقية تشمل البيرو وأجزاء من بوليفيا وتشيلي والإكوادور اليوم. أي ضمت مناطق سكان الأنديز كلهم كما تلاحظون جغرافيا سيطرت على كل تلك الجبال تقريبا. وأصلا الإنكا هم من شعوب الأنديز وتحديدا فروع الكيتشوا، وهم لا زالوا إلى اليوم يشكلون معظم السكان الأصليين للبيرو وما حولها. وعلاوة على أنهم الدولة الوحيدة في أمريكا الجنوبية حتى الآن، رغم أننا وصلنا قرابة 1500 ميلادية، فقد حصلت نقلة نوعية في الحضارة في عهدهم رغم قصره، رغم عدم بقاء كثير من آثارهم لليوم بسبب تدمير الإسبان لها، لكنها كانت حضارة عظيمة. وهذه الصورة الجانبية لما يسمى مدينة الإنكا الضائعة أو الماتشو بيتشو، وهي من عجائب الدنيا السبع الجديدة، حيث كان يروى أن هناك مدينة مليئة بالذهب، فصار حلم المستعمرين البحث عن هذه المدينة المفقودة لإخراج الذهب منها، وفي الصورة رسمة تخيلية لها. ومن سوء حظها أن الإسبان والبرتغاليين كانوا قد بدأوا غزو القارة الأمريكية منذ 1492 ميلادية، فحط البرتغاليون في البرازيل اليوم، وإسبانيا صارت على بعد خطوة منهم في أمريكا الوسطى. كانت الإنكا قوية ومتحضرة كما ذكرنا، لذا لم يقترب أحد منها عسكريا، ولكن اجتاحها بدل ذلك مرض الجدري الفيروسي بين عامي 1524 ل 26 ميلادية، وكان ذلك بسبب الإسبان أصلا الذين وزعوا الأشياء الملوثة بهذا الفيروس وغيره في أمريكا الوسطى لإبادة السكان الأصليين، حيث كان الإسبان ممنعون ضده بشكل أو آخر، بينما فتك الفيروس بسكان البلاد في أكبر حرب بيولوجية في التاريخ قام بها الأوروبيون ضد سكان القارة الذين اسمهم خطأ الهنود الحمر ليأخذوا أرضهم ومساكنهم. اجتاح الفيروس إمبراطورية الإنكا وفتك بمعظم سكانها بما فيهم الملك كاباك، فانقسمت البلاد ضمن حرب أهلية، مما سهل دخول الإسبان وقضائهم على الإمبراطورية في عام 1533 للميلاد، خاصة مع تفوق السلاح الناري. فيذكر أن 168 جندي إسباني فقط مع عدد من المحليين الذين انضموا لهم هزموا 100,000 من جنود الإنكا في معركة تسمى كاجاماركا، وكان ذلك بقيادة الإسباني فرانشيسكو بيزارو. وقسمت الأراضي الجديدة لقسمين، قشتال الجديدة وطليطل الجديدة، ثم توسعت السيطرة الإسبانية باتجاهين، جنوبا بما سمي الأندلس الجديدة، وشمالا بما سمي الأرض الرئيسية. وهنا يأتي دور البيرو مجددا، حيث تم توحيد المقاطعات الإسبانية في أمريكا الجنوبية تحت اسم نيابة البيرو الملكية الإسبانية. في المراحل السابقة وما بعدها كانت إبادة سكان الإنكا مستمرة، ويكفي أن نقول أن عددهم انخفض خلال 45 عام من 12 مليون نسمة لقرابة 1 مليون نسمة فقط، ولاحقا بعد أعوام إلى 600,000 نسمة فقط، رغم أنهم قاموا بثورة كبيرة واستقلوا فيما سمي بدولة إنكا الجديدة مباشرة بعد سقوط دولتهم. ولكن مع التوسع الإسباني أكثر فأكثر تم القضاء في النهاية على دولتهم حوالي 1572 ميلادية وضمها لنيابة البيرو الإسبانية، والتي استمرت بالتوسع منافسة باقي المستعمرات في القارة التي تبعت إسبانيا بعد ضم البرتغال لها حتى 1640 ميلادية. ورغم ما سبق كان الإسبان يعتمدون على بعض السكان المحليين من بعض الكيتشوا الموالين لهم أي الإنكا الموالين، مع باقي الأقليات التي كانت حاقدة على الإنكا، والذين ذكرنا أنهم وقفوا مع الإسبان منذ البداية ضد الإنكا. كما دمر الإسبان معظم مدن الإنكا وبنوا مستعمرات إسبانية مكانها عن طريق بناء الكنائس ثم مستعمرة حولها مثل كوسكو عاصمة الإنكا كما نراها في هذه الصورة. ما سبق جعل البلاد تتحول للمسيحية، خاصة الكاثوليكية كالإسبان،
كما ساهم في اندماج الوافدين مع المحليين لينتج عرق جديد هو العرق المختلط أو الممزوج المسمى المستيزو، وهو كما نرى من آباء إسبان وأمهات أصليات، ولكنه يشمل أيضا سكان أصليين أخذوا الثقافة الإسبانية أو الأوروبية، أي أب وأم من السكان الأصليين لكن بثقافة أوروبا، خاصة في بيرو لكثرة السكان الأصليين كما أسلفنا، ولذا يشكل هذا العرق الهجين اليوم أكثر من نصف سكان البيرو حوالي 60%، وهو ليس هجين بالكامل، فبعضهم كما قلنا أصليين أصلا لكن بثقافة إسبانية، بينما يشكل العرق الأصلي الصافي الكيتشوا حوالي الربع 25%، والباقي أقليات ولا يشكل منها العرق الأوروبي أكثر من 5%. وهكذا نرى أن البيرو حافظت منذ تاريخها على تشكيلة عرقية خاصة، وليسوا كالعرق الأوروبي، بل كأنها دولة خاصة بالأعراق الأصلية للقارة. توسعت نيابة البيرو أكثر مع السنين، وبسبب اتساع مساحتها قسمت أجزاؤها الشمالية كمقاطعة باسم النيابة الملكية الإسبانية لغرناطة الجديدة، ثم مع مزيد من التوسع فصلت أجزاؤها الشرقية تحت اسم نيابة ريو دي بلاتا الملكية أو نيابة نهر الفضة الملكية. ومع حدوث الثورة الفرنسية في أوروبا والإطاحة بالنظام الملكي فيها ثم سيطرة نابليون بونابرت على إسبانيا وغيرها، تسربت أفكار الثورة والتحرر لجميع أراضي المستعمرات بما فيها قارة أمريكا الجنوبية، فنهضت الثورات وحركات الاستقلال عن الدول الأم، خاصة أن معظم العرق صار مختلط وليس أوروبي، وكان ذلك منذ عام 1811 ميلادية. وكان القائد الأبرز للثورة اثنان، هما سيمون بوليفار من فنزويلا وخوسيه دي سان مارتين من الأرجنتين، فانفصلت أجزاء مهمة من الأراضي التابعة لإسبانيا شمالا وجنوبا، فانكمشت نيابة نهر الفضة وانضم ما تبقى منها لنيابة البيرو مجددا كما كان من قبل بعد تقلص مساحتها كما نرى. ثم اكتملت حرب التحرير والاستقلال بقيادة هذين القائدين بتحرير البيرو أخيرا عام 1824 ميلادية، لتبقى بوليفيا آخر قلعة للإسبان. وفعلا استمر القتال في هذا النصف الشرقي الذي تحرر لاحقا من الإسبان، وحينها سمي بوليفيا. بعد الاستقلال وحتى نهاية القرن التاسع عشر دخلت البيرو في حروب مع جميع جيرانها تقريبا، وتوحدت لفترة مع بوليفيا فيما سمي كونفدرالية البيرو بوليفيا، ولكن سرعان ما تفككت مجددا وتجددت الحروب مع دول الجوار مثل كولومبيا والإكوادور وبوليفيا نفسها وتشيلي والأرجنتين، وحروب أهلية أيضا كانت تتناوب فيهم السيطرة، فتزيد المساحة أحيانا وتتناقص أخرى، خاصة أمام تشيلي التي استولت على مساحة جيدة منها جنوبا، في حين استولت البيرو بالمقابل على بعض الأراضي شمالا حتى في القرن العشرين الذي استمرت فيه الحروب رغم حيادية البيرو في الحرب العالمية الثانية. في المحصلة صارت هذه حدود البيرو الحالية، ولا زالت تعيش أزمات سياسية داخلية حتى الآن. وهكذا نلاحظ كيف أن أقدم دولة في القارة الأمريكية، والتي كانت سيدة القارة الوحيدة حتى 1500 ميلادية قبل مجيء الإسبان بما سمي الحضارات ما قبل الكولومبية أي قبل كولومبوس، وبقيت سيدة القارة بعد وصولهم، فكانت أقوى وأكبر نيابة ملكية إسبانية، صارت اليوم دولة صغيرة ضعيفة أو غير قوية، ولم تعد كما كانت، رغم أنها لا تزال تمثل في عيون كثير من الأمريكيين الجنوبيين الدولة الأصل والفخر لهم كلهم، ولكنها اليوم ضعيفة، حالها كحال العراق كان سيد جواره في القدم وأيام الخلافة العباسية، واليوم في حال يرثى لها، وكذلك سوريا يوما ولبنان يوما وغيرها من دولنا الإسلامية مع الأسف. سبحان الله تعالى، وهو قول الله عز وجل بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وتلك الأيام نداولها بين الناس. نسأل الله أن يعيد عز دولنا الإسلامية بل أمتنا الإسلامية بدولة واحدة إن شاء الله تعالى. ونتابع معكم في الفيديو القادم إن شاء الله تاريخ أمريكا الجنوبية ومع تاريخ الإكوادور وكولومبيا وفنزويلا المثير في فيديو واحد عن غرناطة أمريكا وبابلو إسكوبار. فانتظرونا، نلقاكم بعون الله عز وجل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا أعجبك الفيديو نرجو الدعم بضغط زر الإعجاب والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.